السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم في حلقة جديدة في القناة، ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي. حيت شحال هادي ما صورت فيديو هكا بوجهي ولا فيديو، حيت بقوة ما شحال هادي نسيت حتى الطريقة كيفاش كنصور فيديو هذا، حيت راه مده طويله. الناس اللي معايا في القناة راه مده طويلة هادي ما صورت هكا بوجهي نيشان الكاميرا. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. كنتمنى تكونوا مزيانين ونبارك لكم العواشر حيت قريبه، عواشر مباركه، ويدخل عليكم ان شاء الله شهر رمضان بالصحة والعافية وتكونوا مزيانين ان شاء الله. والناس اللي كتكتب لي كومونتيرات ولا الناس اللي كانت متبعة الفيديوهات ديالي كنشكرها بزاف بزاف، حيت بزاف ديال الناس واخا زعما ما كنتش كنطلع هكا بوجهي ولا كنت كنرمي لكم فيديوهات مرة مرة لظروف خاصة، مسكينه كانت تكتب لي كومونتيرات وكانت متبعاني وكانت تشوف فيديوهات ديالي. كنبغي نشكرها شكرا بزاف بزاف من هاد الفيديو هذا ومن هاد المنبر. راه كنقرا les commentaires وتنجاوب على les commentaires كاملين، وتنحاول كل مرة نرمي فيديو واخا ما ال système والوقت وهذا، ولكن كنحاول نرمي فيديوهات غير باش الناس تقول بلي انا راه كاينه في القناة ماشي خليتها ومشيت. وداكشي اللي قديت عليه راه تنحاول نديرو، وتنحاول مرة مرة الفيديوهات قصارين، مرة فيديوهات طوالين، مرة مرة شي حاجة ديال هكا ديال هكا، شي حاجة كتكون شي مناسبة حضرت ليها، شي مناسبة مشيت ليها وهذا تنمونطيها وتنصورها لكم غير باش نتوما تشوفوا بحال هكا، نتوما تنشطوا معايا دوك الاجواء وتشوفوا معايا دوك الاجواء. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو جديد، وفيديو شحال هادي ما درتو في القناة، والصراحة مده هادي الصراحة ما درت هذا المحتوى هذا في القناة عندي، حيت عرفتي بقيت حتى المدة كاملة وانا تنجمع باش ندير فيديو كبير وجمع فيه كلشي بحال داكشي اللي غندير جوج فيديوهات ولا ثلاث فيديوهات نديرو فيديو واحد. الصراحة درت واحد المحتوى اللي انا خصيصا كيبان تيعجبني وكيعجبني بزاف، اي زعما اي وحده كيعجبها هذا الفيديو هذا، هي كانت صغيرة هي كانت كبيرة كيعجبها هذا المحتوى هذا. المهم كانوا عندي شي منتجات، هانتوما عرفتي راه جمعت عرفتي المدة هذه وانا تنشري وتنخلي بحال هكا وتنقول تنصور لكم فيديو، حيت كاينين شي حاجات من هادشي اللي هنايا. انتما غتشوفوا بزاف ديال الحاجات غتشوفوهم، كاينين شي حاجات اللي غتكونوا شفتوهم وكاينين شي حاجات اللي اول مرة غتشوفوهم، حيت كاينين شي حاجات كانوا شكروهم ليا الناس وجربتهم، وكاينين شي حاجات كنت شفتهم على مواقع التواصل الاجتماعي بحال فيسبوك، انستغرام، تيك توك واليوتيوب، شفت بزاف ديال الناس كيدويو عليهم. كاين شي منتجات كنت شفت بزاف ديال الناس كيقول لك زعما جربوهم زوين وهذا، وانا حيت في الفضول خصني انا نجرب وتا انا نشوف شنو المميزات في داكشي. مشيت انا شحال من حاجة شريتها 10 هذيك، وعاد باقي هنايا راه شحال من حاجة راه ما لقيتش فين نديرهم، راه جمعتهم هنايا في واحد بحال هكا شاسي كبير، حيت راه عامرة ما عنديش فين نديرهم، حيت هذه راه تبارك الله راه عمرات داكشي علاش ما لقيتش فين نديرهم، راه حطيتهم غير داك الشاصي تنصور لكم فيديو. المهم بقيت كنجمع شي حاجة جربتهم عاد ندوي لكم عليهم. كاينين شي حاجات عجبوني وعاود شريتهم هاد المرة الثانية ولا باش شريتهم، هذاك الشيء علاش زعما خليت تنشوف كل حاجة بحال دابا شي حاجة كنشوف في تيك توك ولا في انستغرام ولا في يوتيوب ولا بحال هكا في فيسبوك، تنقول الناس شكروها انا نجربها، كنجربها كنشوف داكشي اللي قالوا فيها هو هذاك ولا لا، وتنجربها على راساتي حتى كنشوفها الا عجباتني، الا ما عجباتنيش راه اكيد راه كما انا ما بغيتش نمشي نشري شي حاجة ونضيع فيها فلوسي، راه انا حتى الناس اللي عندي هكا في القناة ما بغاوش يشريو شي حاجة ويضيعوا فيها، حيت كاين شي حاجة بعض المرات كتكون دايرة شي حاجة كيقولوا راه زوينة وهذا، ملي كتجربها كتلقايها عادية، كاينين شي حاجات حسن منها. داكشي علاش جربت، حاولت ناخذ من كل حاجة حاجة. داكشي اغلبية اللي شفت مؤخرا متداول راه حاولت نشريه ونجربو، وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله راه غادي نوريه لكم وندوي لكم عليه بصراحة بالنسبة للتجربه ديالي انا الخاصة، داكشي اللي جربت انا وشفتو وبان لي فيه ال plan. قد طولت عليكم المقدمة بزاف، غنبداو الفيديو ديالنا. نحاول نزربي لكم باش ما يجيش الفيديو طويل، عرفتي شحال هادي غبرت عليكم، توحشتكم المتابعين ديالي، داكشي علاش المقدمة درتها طويلة، شحال هادي ما تحدثت معكم، وهادي راه داكشي دائما غندوزو في الفيديو هذا غنتحدث معكم دابا بالمزيان. اول حاجة غنبدا لكم داكشي. البرودويات وهذا، عاد ديك الساعة نرجع لداكشي الاخر. المهم، اول حاجة كنت شفت هاد الشامبوان هذا اللي كنت شفت بزاف ديال الناس، بحالي بحال اي بنت، مشيت شريته. الصراحة هو زوين بالنسبة بحال هكا اللي شعرها شوية خاشين، ولا بحال الشعر ديالي هكا اللي كيكون شوية ناشف ولا، زوين، كتحسي به كيرطب لك الزغبه. ولكن بالنسبة لي انايا حيت دابا نتوما راه تشوفوا شحال انا راه كيدي مده طويله. الصراحة راه كيدي، عرفتي، راه غادي شي داير مده طويلة وانا كنستخدمه. راه كيدي، بالنسبة لهذا راه كيدي، راه فيه شي 420 مليلتر انتوما. المهم، هذا انا كنت جربته، هو الصراحة زوين بالنسبة للناس اللي عندهم شعرهم ناشف ولا هذا، زوين، تيهبط الزغبه، تيسرح لك الزغبه وكتحسي به بحال سميتو بحال رطبت شويه. بالنسبة لي الصراحة هو زوين، غير انا بالنسبة لي كنعاود نشري كشامبوان لا. كاينين شي حاجة الصراحة احسن منه. بغيت نجرب هذاك الاخر ديالهم ديال الاركان، حيت داك القهوي تا هو شفتو الناس كيشكروهم بزاف. هذا كل غنعاود ملي سالي لي هذا غنعاود نشري الاخر ديال الاركان ونجربو، وديك الساعة نقول لكم الفرق بين هذا وبين الاخر. المهم، انا بالنسبة لي كهذا ما غنعاودش نشريه هو بالضبط، ما غنعاود نشريه، واخا زعما بان لي شي فرق في شعري، ولكن ما نعاودش نشريه، حيت الصراحة كاينين حاجات ما احسن منه. داكشي علاش انا بالنسبة ليا ماشي شي حاجة اللي كتستاهل انك تقولي على واو. عادي، شامبوان تيهبط شوية الزغبه وفي المشيط كتحسي بها تسرحت، ولكن ماشي شي حاجة اللي تقولي واو تبقاي ديما تشريها. يستاهل التجربه، غير هو ماشي شي حاجة اللي انا نشريها ونعاود نشريها ونعاود نشريها. كاينين شي حاجة احسن منه. داكشي علاش غنبغي نجرب الاخر ديال الاركان وغنجربو، ديك الساعة نوريكم الفرق، نقول لكم شنو الفرق ما بين هذا والاخر. الاخر تا هو الاركان، شفت الناس بزاف كتشكرو، حتى هو قالك زوين. ثاني حاجة هما هادو ديال Garnier. هادو كاينين كيتباعوا، باش ندور لكم، هادو ديال Garnier. المهم، هذا البلسم اللي كديريه ملي كديري شامبوان، كديري هذا. هذا الصراحة كنت باغا ناخذ شامبوان ديالو في الوقيته اللي كنت شريت هذا، كنت باغا نشري الشامبوان ديال هذا وهكا وبديل زيت، ولكن ما لقيتش الشامبوان ديالو ديك الساعة كان موجود، وكنت يلاه شريت هذا الابيض هذا اللي وريتكم. داكشي علاش ما شريتوش الصراحه. اما غنعاود نشريه وغنشري هاد la gamme كامله. هذه الصراحة la gamme زوينه، هذه لا من بلسم لا من بديل الزيت. عرفتي راه قرابين يتسالاو، راه بقات فيهم قلاي. المهم، هذا راه بقات فيه قد هكا، راه كتشوفوه، وهذا حتى هو راه تقريبا غيكون بقات فيه قد هكا، حيت راه قرابين يساليو. هادو الصراحة غادي نعاود نشريهم حيت عجبني. لا من البلسم، البلسم كتحسي بك كيرطب لك الزغبه، تيادغاتيها مزيان. Français ديالي ما تديوش عليا، الله يرحم والديكم، راه français على قد الحال. المهم، لا تاكلت في شي كلمة ديروا راسكم ما سمعتوهاش، ديروا راسكم ما سمعتوهاش. وهذا بديل زيت، هذا بديل زيت الصراحة ملي تنديرو هادو بعدا انتم كتشوفوا كيبدا كينعس بعدا. ملي كتكوني مصاوبه شعرك ولا شي حاجه، كيكونوا هادو كيكونوا طالعين، صراحة كديري كينزل لك بعدا دوك، كما كنقولوا بالدارجة شنات، دوك الشنات تيهبطوا، تيتسرحوا شويه، ما كيبقاوش مهزوزين. هذا الصراحة غنعاود نشريه، الصراحة عجبوني بجوج. باقي غادي نزيد المرة الجاية من ناخذ غناخذ شامبوان بديل الزيت بالبلسم. هادو غنجربهم وغنعاود نشريهم، الصراحة زوينين. هذا ديال الافوكادو، بالنسبة للناس اللي غتسولني، للشعر شديد الجفاف او المجعد. حتى هذا نفس الحاجه، الشعر اللي تيكون هكا جاف بزاف ومجعد. هادو الصراحة انا بالنسبة لي حيت شعري ناشف زوينين. راه كاينين حتى ديال الشعر العادي، وكاين واحد النوع اخر واقيلا ديال الشعر الدهني. راه كاينين شي جوج ما اشكال ولا ما ثلاثة اشكال منهم، كاين هذا الصفر وكاين جوج الوان اخرين. هذا الصراحة غنعاود نشريه حيت انا بالنسبة لشعري ناشف جا معايا مزيان. غنعاود نزيد ناخذ معاهم الشامبوان ديالهم وغنبقى traitement نبدا نديرو لشعري حتى نلقى عاوتاني شي حاجة ما احسن، عاوتاني نحيد هاد la gamme ونتبع عاوتاني la gamme جديده. المهم، انا غادي نبقى معاكم، لقيت شي حاجة ما احسن غنعاود عاوتاني نقول لكم راه لقيت حاجة ما احسن. وانتم الا كنتو كتعرفوا شي حاجة زوينة ولا هذا، راه les commentaires قولوا لي، راه كما تنشارك معاكم شاركوا معايا. اللي كتعرف شي حاجة جديدة ولا شي حاجة جرباتها وعجباتها قولي لي وانا نشري ونقول لك كي جاتني. المهم، هذا. المهم، بالنسبة للناس اللي غتسولني على الاثمنه ديال هادشي، الاثمنه كتبي في ال commentaire، كل حاجه، كل واحد يكتب ليا commentaire ديال هذا باش نحركوا شوية الكومونتيرات، تحركوا معايا شوية في الكومونتيرات. كتبوا لي ديك الساعة غير في les commentaires، حيت كاين شي حاجات ما نقدرش نقولهم في فيديو حيت نسيتهم. بحال دابا هذا انا كنت نسيتو، خديتو مع صاحبتي اللي في البارا ولكن نسيت ثمنه. بحال دابا هذا خديتو من البارا، غير هو نسيت ثمنه. ديك الساعة فين تبغيو ثمنه. غير علموني لا هذا لا بالنسبة لاخر ديال الاركان، غير علموني وديك الساعة غنسول لكم صاحبتي ونقول لكم الثمن في les commentaires. هادو حتى هما نفس الحاجه. ديك الساعة ملي غنكون غادا ناخد la gamme، ديك الساعة راه غادي، حيت هادو خديتهم من بيم، هادو خديتهم من بيم. المهم راه ثمنهم الصراحة ماشي شي ثمن غالي، مناسب، حيت انا على قدي مناسب، جاني مزيان واي واحد يقدر يشريهم هادو. المهم ديك الساعة بغيتو اشمينه، غادي نمشيو نسولكم اشمينه ونكتب لكم فيهم commentaire باش يلاه يتحركوا شي les commentaires. اي حاجة بغيتو تسولوني سولوني، اللي كتعرف شي حاجة ما حسن تقول لي. المهم ها نتوما هادو حتى هما الصراحة راه زوينين. ثالث حاجة هذا صراحة هذا ديال Uriage، كنت شفتو عند صاحبتي هو في البارا وكان عجبني وقلت نجربو ونرد عليكم. انا بالنسبة للبنات اللي غتسولني النوع ديال البشرة ديالي، انا بشره دهنيه، انا بشره ديالي دهنية الصراحه. هذا كنت جربته، هذا ديال Uriage، هانتوما هذا ديال Uriage، ديال زعما الا كانت عندك البشرة حساسة ولا هادي زوين ليها. انا الصراحة جربته، بشرتي دهنيه، انا الصراحة ما عجبنيش. الناس اللي غتسولني علاش درتو المرة الاولى المرة الثانيه، المهم البشرة ديالي فحال ما وفقهاش حيت ولات حمارت. وعاد بالنسبة لهنايا وما عقلتش هنايا كنخرج لي حبوب رقيق وصافي ما عاودش. دابا هذا راه باقي عامر، هذا راه باقي عامر كامل. راه خدمت فيه وقعت شي لهنا ولا ما عرفتش، المهم جوج مرات راه خدمت فيه جوج مرات، راه حدو دابا حتى هنا حيت راه باقي عامر. غير انا بالنسبة لي انا ما عجبنيش الصراحه، ما نعاودش نشريه، ما عجبنيش، ما وفقنيش في البشرة ديالي. يقدر هكا شي بشره يوافقها، انا بالنسبة للبشره ديالي دهنية ما عجبنيش وما غنعاودش نشريه. هو ريحته زوينة والناس بزاف قالك عطاهم l'éclat وهذا، ولكن انا بالنسبة بشره دهنية ما عجبنيش وما وفقنيش في البشرة ديالي، خلى ليا البشرة فيها الاحمرار وعاد نضري شي حبوب رقاقين هنا في هاد البلاصة هادي ولا ما عرفتش هاد البلاصة هادي. صافي من تما نكذب عليكم خفت، صافي ما عاودش جربته وصافي خليتو في طرف المالين الدار. الا عجبكم هكا ماما ولا اختي قلت لها الا عجبك غسلي به. انا بالنسبة ليا خفت ما نعاودش. انا بالنسبة ليا جربت هذه ديال Dove. دابا هذا تتسولوني عليه في les commentaires، نسول لكم ثمنه حيت ما عقلتش بالضبط. المهم ما عقلتش بالضبط شحال ثمنه حيت انا شي الاشمينه ما تنعقلش عليه. المهم سولوني في les commentaires ونسول لكم صاحبتي اللي خديته من عندها وتقولي الثمن. هذا الصراحة انا جربته، هذا كان غالي، كان غالي ماشي غالي بزاف، المهم كان médium، ولكن انا ما وافقنيش، انا ما جاش معايا. هادي بالنسبة دابا لهادي رخيصة وكتوافقني، كتخلي ليا البشرة ديالي فيها hydratation زوين. دابا انا Dove ما نقدرش نستغنى عليها، شتي ندور حتى كنعيا، كنمشي شحال من حاجه. مشيت ل Uriage، هذا ثاني produit كنخدم ديال Uriage منهم ديال الوجه، راه كاين واحد déjà شاركتو معاكم زوين، وهذا الثاني هذا ما وافقنيش، ما غنعاودش نشري، ما عجبنيش. و Dove كنعيا، انا ديما Dove عندي في الدار ديما، حيت هادي الصراحة انا كتجيني حسن، كنغسل بها وجهي ما كينوض لي حبوب، ما تقشر لي وجهي ما حتى حاجه. اكثر فوقيته ديال البرد كت hydrater وجهي زوين. انا هادي هي كتوافقني. بالنسبة للبنات اللي عندهم هكا عندهم ما عندهمش شي خدمة ولا كيقراو ولا شي حاجة ولا ما عندكش شي خدمة كتشدي فيها شي salaire طالع، هذه بالنسبة للبشره دهنية انا جربتها زوينه. حتى البشرة الجافه غتكون كتجي زوينة حيت كت hydrater. انا ملي كتسالي كندير بحال هكا كنلقى البشرة ديالي كتحسي بها انه فيها زيت، ماشي فحال داك ديال Uriage كان تينشف البشره، كان تينشفها اختي فيها العمى، كينشفها من الصباح تلقى هادشي كلشي مقشر. ومن هنا واخا هذا واخا كندير crème hydratante، واخا تندير الكريم بالليل كان من الصباح كنلقاها كتقشر. هذه لا، هذه اللي درتو بوحديتو كافي، هاد ال Dove هذه كنديرها بوحديتها كافياني. هذه الصراحة انا ما كتحيدليش من الدار شي هذه، ندور تنعيا كنرجع لهادي، نعيا ما نشري ونعيا من اي صابونه وهذا كنرجع لهادي، حيت هذه الصراحة زوينة على تجربتي انا جربتها زوينة. بالنسبة للبنات اللي غيبغيو يغسلوا وجههم بشي حاجة تكون ما غالياش، Dove زوينه. وحاجات اخرين ديالنا، هذه كانت النهاية ديال la vidéo ديالنا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الصراحة الفيديو بان طويل، غنقسمو واقع على جوج. كنتمنى ينال الفيديو الاعجاب ديالكم. الصراحة راه جمعت لكم ديك بزاف الحاجات باش نديرو فيديو واحد، زعما قلت ما نكثرش الفيديوهات باش ندير زعما فيديوهات جوج ثلاثة الساعه، بان ليا راه فيديو طويل، ولكن راه جمعت لكم داكشي اللي تقريبا دابا راه شي شهرين ولا ما عرفت شي شهرين تقريبا وانا كنشري في هادشي وتنجربو وتنخلي. وكاين شي حاجات الصراحة كنت مؤخرا رميتهم، حيت صافي لقيتهم صافي ما عجبونيش، ولا شي حاجات ما صالحينش ليا ولا هذا، كنت حيدتهم. وهذا الشيء كنت خليته باش ندير لكم فيديو عليه وندوي لكم عليه، والحاجات اللي عجبتني نوريهم لكم، واللي ما عجبتنيش باش حتى واحد ما يضيع فلوسو. حيت انا براسي قبل ما كنشري شي، بحال دابا مثلا غادي نبغي نشري شي حاجه، انا براسي كنبقى نمشي ندخل لهذا ونشوف ونكتب سميتها ونسول عليها ونسول نشوف الناس كيفاش، شنو، واش لقاوها زوينة ولا خايبه، عاد نشريها باش انا ما نضيعش فلوس. ديك لقيت الفلوس اللي غنمشي نضيع في حاجه، في هذيك الحاجه، وما غاديش تعجبني، نضيع في حاجة اخرى. داكشي علاش كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وهبطوا les commentaires بالنسبة للناس اللي غادي تبغي شي تساؤل ولا شي حاجة ولا تبغي شي حاجه، هبطوا les commentaires. بالنسبة الناس اللي غتسولني على الثمن ولا شي حاجه، تهبط لي les commentaires، وهذيك الساعة غنسول لكم على كل حاجة ثمنها ونبدا نكتب لكم، باش يلا تحركوا معايا شوية les commentaires وتحركوا معايا شويه. والناس اللي غتبغي نجرب شي حاجة جديدة تكتبها لي في les commentaires. والناس اللي عندها شي راي او اللي عندها جربت شي حاجة وعجباتها وهادي، حتى هي تكتبها لي في les commentaires نجربها، علاش لا؟ حنا هنايا كنتعلموا من بعضياتنا. نتوما عجبتكم حاجه، انا عجبتني حاجه، تجربوا داكشي انا عجبني، نجرب عشان داكشي يعجبكم، وهكا يكون التبادل ديال المعلومات والافكار وهذا. حيت كما هذه قناتي، قناة الجميع، انه اي واحد يقدر يعطي فيها الراي ديالو، انه بحال ديالو بحال ديالي، وهذا الشيء ما كاين. المهم، بغيتو شي محتوى جديد نديرو في القناة ولا، حيت دابا راه جاي رمضان، بغيتو شي حاجة نبداو نزيدوها في القناة ولا هذا، قولوا في les commentaires وعطيوني افكار جديده، حيت كنبقى شحال كنبقى نفكر شنو نصور لكم ولا شنو ندير. عطيوني افكار جديده، راه اختكم داكشي اللي كتقد عليه راه كديرو. عطيوني افكار جديده، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله، وتكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله الفيديو الجاي تكون فيه تا هو محتوى زوين، ويكون تا هو ان شاء الله بحال هذا الفيديو هذا. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.